ممكن تفكرني كده انت خدت وقت قد ايه عشان تاخد قرارك؟ لا هي ما تتحسبش كده. لو عايزه تحسبيها بالوقت شوف انا عملت العمليه بعد ما قلت لي انك تحبيني بقد ايه. احنا مش اتفقنا ان احنا هنعيش سوا؟ انت مش دايما بتقولي لي انك اتعلمت مني تعيش اليوم بيوم؟ انا بقى اتعلمت منك احب بكره، اصدق ان بكره يستاهل، اعيش النهارده بس بحلم ببكره. انت دلوقتي مش بتتخلي عن الدنيا بس، انت بتتخلي عني، بتتخلي عننا. انا سمعتك بتكلمي يحيى، خايفه انك تتعلقي بيه، بس انت خايفه على نفسك مش خايفه علينا يا امينه. سليم انت شايفه ان الدنيا ضربتك في ظهرك، بس انت كده بتعملي نفس الحاجه معانا.